ايوه five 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 five. لا فهمنا غلط، استر عرضك. هي غنية، هي غنية، هي غنية، هي بداية. فوتت للجول. هي بداية الغنيات ل 2017، لا تفهمونا غلط مشان الله. هي غنية، هي غنية، هي غنية، هي فوتت للجول، ما بتعرفوها، ما جول فوتت الجول، جول فوتت الجول، حطيته فيه وعبيته، فوتت الجول. حسبنا الله ونعم الوكيل. حطيته فيه جول جول جول، حطيته فيه وعبيته، فوتته للجول، جول فوتته للجول، جول يا ما احلى هالجول. جول فوتت الجول، حطيته فيك وعبيته، فوتت الجول. يوزع يوزع بيجي هو باكد لك حطيته فيك ووزعته وفرفشته للجول. وزع يا وحش يا سوبرمان. جول حطيته للجول، جول لي لي لي. هي نغمة رنين. يعني يا جماعة أنا ما يعني أنا ما بدي أكملكم الغنية، أنا ما طع يعني منها، يعني ما متوقع، عن جد مصدوم. يعني هلا صحيح إنه في عالم نحن هلا قاعدين بأوروبا وهون، بس مصدوم، مصدوم الصراحة، مصدوم. جاد خليفة اللي بغني تعا يا حبيبي خدني وروح، أغاني من أحلى الأغاني، يعني كلمات الأغاني والمونتاج والشغل والمخرج، ما شاء الله ما شاء الله، يا محلى هيفا وهبي بوس الواوا عن جد. يعني كلمات تقشعر لها الأبدان. يعني لما نحن بننزل vlog أو شيء بتقوم الدنيا إذا مصور شغلة عادية. بقى هالقصص هي يعني بتخيل إنه في مخرجين وفي ناس عقول وراها، يعني يوزع بقى شو الغاية؟ الله عليم الغاية منها. يعني مبينة مليون بالمية إنه تضرب الغنية وتاخذ اسم كثير إنه wow wow، بس المقزز للأسف إنه يعني كلمات واضحة، يعني ما خلص، يعني ما في داعي إنه تلمحوا على أساس عم تلمحوا، خلص احكوا عادي. يعني ما بده حطيته وفرشته للجول يعني انا ما بستغرب، ما بعرف انا لان هيك، لان انا حالي ما بحبه، انا حالي ما بحبه يعني، وما بعرف يعني ما شو ضل، يعني شو ضل، يعني ما ضل شيء يعني وهذيك كل شوي يعني عم تولد مشفى اولاده فاتحين بالغنيه، يعني كلمة الاه بالغنيه ما بعرف يعني شو الزوم، يعني مشان اتاكد لك انه هذيك القصة ثابتة، يعني ما بعرف يعني ليش كلمة الهديك، يعني ليش ما بعرف، يعني ما مصدومة بجد ومش بنطل عارفة أرد. وخذوا هي اللقطة الأخيرة، أنا رايح، أنا مصدوم، bye.